سفيان بوفال بين الوداد والرجاء، واللي سبق شدو. واش بوفال غيجي البطولة ولا غيجي يدير حملة انتخابية؟ الوداد كيقولوا غادي يكون نجم الديربي، الرجاء كيردوا عليهم راه خالو ساكن في درب سلطان. وبوفال كيشرب اتاي في باريس وكيقول واش نجي نلعب ولا نجي نترشح. المهم الرجاويين دايرين الحملة في التيك توك. بوفال رجاوي من صغرو، كان كيلبس الخضر في العيد، راه خالو كيعيش كيعشق الرجاء. وفي نفس الوقت الوداديين صيفطوا ليه فيديو ديال زياش كيقول خويا سفيان بوفال هنا كاين الصح ماشي الهضرة. نخليكم مع واحد الندوة صحفية. السلام عليكم سي سفيان بوفال، حنا كنعشقوك بزاف وعارفين انك المسيرة الكروية ديالك مع المنتخب ومع الفرق الكبرى جميلة طبعا تبارك الله، وكنسولوك واش غادي تنضم للوداد؟ لا، أنا جيت نلعب، ماشي نشارك في برنامج من سيربح المليون. وشجيع نهار بوفال يمشي يتفرج في الديربي، الجمهور ديال الرجاء كيغني ليه، الجمهور ديال الوداد رافع التيفو فيه وليه. بوفال كيشوف كيقول غادي نطلب يلعبوني شوط مع الرجاء وشوط مع الوداد ونعطيهم بونيس ديال الضحك.